optique géométrique. Le système optique, un système optique stigmatique, système optique astigmatique. Stigmatique, un seul point objet, me donne un seul point image. Astigmatique, plusieurs points objet, me donne plusieurs points image. Un faisceau objet convergente, me donne un objet virtuel. Image convergente, me donne une image réelle. Objet divergente, me donne un objet réel. Image divergente, me donne une image virtuelle. درك 2 لا ميغوار I يساوي R، يعني الانسيدونس يساوي لا ريفليكسيون. لا ديفياسيون كي تقول عندنا حالة ان سول ميغوار D يساوي P ناقص 2 I. في حالة 2 ميغوار D تساوي 2 P ناقص 2 ألفا، حيث ألفا زاوية انحراف المرآة. لا روتاسيون D يساوي 2 N I N1 I N2 ويساوي 2 ألفا، حيث ال N1 هو لا نورمال النظيمي 1 N2 هو النظيمي 2 وألفا قلنا زاوية الانحراف. لي لوا دو سنيل ديكارت. لو لوا دو ريفليكسيون I يساوي R. لوا دو ريفراكسيون N1 فوا سينوس I تساوي N2 سينوس R. ريفراكسيون ليميت N1 أقل من N2 يعني I1 تساوي P على 2، يعني سينوس L ليميت تساوي N1 على N2. لا ريفليكسيون توتال N2 أقل من N1 يعني سينوس L ليميت تساوي N2 على N1 يعني I2 تساوي P على 2. 4 قوانين يتحفظوا. لو dioptre plan N1 سينوس I تساوي N2 سينوس R. لا ديفياسيون D تساوي القيمة المطلقة ل I ناقص R. relation de conjugaison N incidence على HA تساوي N réfraction عفوا على HA فتحة، حيث كي تعود عندنا نقطة A هنا في الوسط 2 يعني عنده قارنة انكسار N2 راح يبعد شعاع وارد في صوت انسيدونس، ومن بعد ينعكس بين مدنا شعاع الانعكاس R. ومن بعد الأ نديرولها إسقاط عمودي على هذا، على المحور هذا، وشعاع الانعكاس راح نطولوه هنا، نمدوه حتى نتلاقاو بنقطة هنا نسميوها أ فتحة. ومن هنا جاتلنا ال HA فتحة. La lame à face parallèle. Les 3 déplacements parallèle, perpendiculaire, latéral. parallèle متوازية، perpendiculaire عمودية، latéral جانبية. عنا parallèle D تساوي E في tangente I ناقص tangente R. عنا perpendiculaire D تساوي E في الواحد ناقص tangente R على tangente I. latéral D تساوي E في sinus I ناقص R على cos R. A فتحة تساوي E على الواحد ناقص N extérieur على N تاع اللام، حيث ال E هو سمك لا لام. سي بون. لو بريزم A تساوي R plus R فتحة N extérieur في سينوس I تساوي MP في سينوس R، حيث ال MP هي قناة انكسار المنشور. لو بريزم NP في سينوس R فتحة تساوي N extérieur في سينوس I فتحة. لا ديفياسيون D تساوي I plus I فتحة ناقص A. ومن بعد إذا كان ال I يساوي I فتحة يساوي I مينيمال، إذا كان ال R يساوي R فتحة يساوي R مينيمال ويساوي A على 2. عنا لا ديفياسيون مينيمال تساوي 2 I مينيمال ناقص A، حيث ال A هي رأس المنشور، هذه زاوية رأس المنشور، وال I زاوية الورود، وال R زاوية الانكسار، حيث كاين وسط هنا اللي هو الهواء، قناة الانكسار تاعو NA اللي هي 1، وعندنا هنا قناة انكسار المنشور هنا في الوسط هذا تاع المنشور، وعندنا برا هنا حتى هي بالنسبة للهواء قناة انكسار الهواء 1. Les conditions d'incidence, les conditions d'émergence. Les conditions d'incidence I0 أقل من I أقل من 90 درجة.
عندنا سينوس اي زيرو يساوي ان بي على ان اكستيريور في سينوس ا ناقص لامدا. كونديسيون ديميرجونس ا أقل أو يساوي 2 لامدا، يعني سينوس لامدا يساوي ان اكستيريور على ان بي، ده المشهور ان بريزم. لي لونتي عندنا لونتي بي كونفكس، لونتي بلان كونفكس، عندنا مينيسك كونفرجونت، عندنا دو ميليو كونفرجونت ديفرجونت. بي كونفكس كونفرجونت ال R1 أكبر من الزيرو، R2 أقل من الزيرو. بلان كونفكس كونفرجونت R1 يساوي ما لا نهاية، R2 أقل من الزيرو. مينيسك كونفرجونت عندنا R1 أقل من الزيرو، R2 أقل من الزيرو، حيث القيمة المطلقة R1 أكبر من القيمة المطلقة R2. عندنا بي كونفكس ديفرجونت R1 أقل من الزيرو، R2 أكبر من الزيرو. بلان كونفكس ديفرجونت R1 تساوي ما لا نهاية، R2 أكبر من الزيرو. وعندنا مينيسكو كونفرجونت ديفرجونت R1 أقل من الزيرو، R2 أقل من الزيرو، R1 قيمة مطلقة R1 أقل من قيمة مطلقة R2. هذو قوانين أو شروط نقدر نعتبرهم شروط نحفظهم ديريكت. عندنا OF distance focale objet، OF فتحة distance focale image. إذا كان ال OF يساوي OF فتحة يساوي distance focale، حيث ال OF فتحة ها هي، OF ها هي. عندنا la divergence يساوي C ويساوي 1 على OF فتحة اللي هي la distance focale image، ويساوي N تلام ناقص N extérieur على N extérieur في 1 على R1 ناقص 1 على R2، حيث ال R1 وال R2 وال N extérieur وال N تلام معطيات من التمرين. إذا كان N تلام أكبر من N extérieur نستطيع تحديد شكل عدسة. إذا كان N تلام أقل من N extérieur لابد من حساب الفيرجونس اللي هو C، حيث إذا كان C أكبر من الزيرو نقولو convergente، C أقل من الزيرو نقولو divergente. عندنا سيجما هو الكويفيسيون دو غرونديسمون، سيجما يساوي OA فتحة على OA. قيمة مطلقة السيجما تساوي لا تاي، وتساوي قيمة مطلقة A فتحة B فتحة على AB. لونتي سيميتريك ال R1 قيمة مطلقة ال R1 تساوي R2 قيمة مطلقة. E اللي هو ليبيسور دو لام يساوي O1 O2 بالقيمة المطلقة. عندنا في حالة ما إذا كان عندنا كويفيسيون بليزيور كويفيسيون دو غرونديسمون، لو كويفيسيون دو غرونديسمون توتال تاعهم يساوي سيجما 1 في سيجما 2 في سيجما 3 في سيجما 4 في سيجما سيجما حتى سيجما n. عندنا لا كونفرجونس إيكوفالون يساوي سي 1 بلس سي 2 ناقص E اللي هو ليبيسور في سي 1 في سي 2. قوانين للحفظ حتى هي. L'œil et la vision. L'œil est considéré comme une lentille convergente. فيها الغيتين وفيها كريستالين. Le champ visuel PR نقطة بعيدة جدا يمكن ملاحظتها دون accommodation remontant. PP نقطة قريبة جدا يمكن ملاحظتها بالaccommodation proximum. عندنا l'amplitude d'accommodation A يساوي C maximal اللي هو convergence maximale ناقص convergence minimale، ويساوي 1 على OPR ناقص 1 على OPP. عندنا convergence maximale يساوي 1 على OT ناقص 1 على OPP. convergence minimale يساوي 1 على OT ناقص 1 على OPR. عندنا l'œil normal إيموتروبي شرطها هي OPR يساوي ما لا نهاية، وال OPP يساوي ناقص 25 سنتيمتر، والامبليتود داكوموداسيون تساوي 4، حيث سيجما هذه مجرد وحدة لاكوموداسيون l'amplitude d'accommodation. La puissance par défaut P تساوي 1 على OPR. إذا كان ال P يساوي 1 على ما لا نهاية يساوي 0، c'est un œil normal P يساوي 0. إذا كان P يساوي 1 على ناقص ما لا نهاية، إذا كان P يساوي 1 على ناقص ما لا نهاية يعني أقل من الصفر، أي ميوبي P أقل من الصفر. إذا كان P يساوي 1 على زائد ما لا نهاية أكبر من الصفر، أي إيبيروبي P أكبر من الزيرو. عنا ال P تاع كريستالين هو 22،
بي كورني القرنية يساوي 42، بي تالاي 61، حيث سيجما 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 هي مجرد وحدة. دونك نتمنى الفيديو ينال إعجابكم، لا تنسوا الاشتراك بالقناة. شكرا.